ويل لأمة بتفوت السياسة على الجامعات بدل ما تفوت الجامعات على السياسة. ويل لأمة سياستها القضاء على القضاء. ويل لأمة بتشجع الاستعمار بالاستحمار. ويل لأمة عايشة على العتمة وبلا مي وبلا شغل وبالزبالة وما تسمعني صوتك. ويل لأمة تاكل الخازوق وتتحلى بالواقعية. ويل لأمة حكامها فاسدين وحروبها باسم الدين. ويل لأمة بتشيل الألم من إيد الفرد ومحله فرد بسبب ألم. ويل لأمة تغتال الفكر ثم الجسد ثم الروح. ويل لأمة نص شبابها هاجروا والنص الثاني بيحلم يهاجر والنص الثالث مسلوخ قلبه عولاده. ويل لأمة بكذبوا عليها وبتعرف انه عم بكذبوا، يلي عم بكذبوا بيعرفوا انه بتعرفوا وبعدهم عم بكذبوا. ثورة! ثورة! ويل لأمة فيها شواذ مدني. ويل لأمة ما عندها مدينة مثل طرابلس. ويل لأمة حرقوا فيها الأخضر واليابس وما بقى شيء. ويل لأمة عندها الرسوم المتحركة للولاد الكبار. ويل لأمة جابرينا بخارطة الطريق مش خارطة براس حدا. ويل لأمة خطفت صوت المرأة وما فهمت إنه الثورة أنثى. ويل لأمة بيا طلق الأولاد. ثورة! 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 ويل لأمة بتبلش بثورة وما بتكملها للآخر. ثورة!